هو البحر يفصل بيني وبينك، والموج والريح والزمهرير. هو الشعر يفصل بيني وبينك، فانتبهي للسكوت الكبير. هو القهر يفصل بيني وبينك، فالحب يرفض هذه العلاقة بين المرابي وبين الأجير. أحبك، هذا احتمال ضعيف فكل الكلام به مثل هذا الكلام السخيف. أحبك، كنت أحبك، ثم كرهتك، ثم عبدتك، ثم لعنتك، ثم كتبتك، ثم محوتك، ثم لصقتك، ثم كسرتك، ثم صنعتك، ثم هدمتك، ثم اعتبرتك شمس الشموس وغيرت رأيي. فلا تعجبي باختلاف فصولي، فكل الحدائق فيها الربيع وفيها الخريف. هو الثلج بيني وبينك، ماذا سنفعل؟ إن الشتاء طويل. هو الشك يقطع كل الجسور ويقفل كل الدروب ويغرق كل النخيل. أحبك، يا ليتني أستطيع استعادة هذا الكلام الجميل. أحبك، أين ترى تذهب الكلمات؟ فما كان يمكنني قبل عامين أصبح ضربا من المستحيل، وما كنت أكتبه تحت وهج الحرائق أصبح ضربا من المستحيل. إن الضباب كثيف وأنت أمامي، ولست أمامي، ففي أي زاوية يا ترى تجلسين؟ أحاول لمسك من دون جدوى، يداك جليديتان زجاجيتان محنطتان، وأوراق أيلول تسقط ذات الشمال وذات اليمين، ووجهك يسقط في البحر شيئا فشيئا كنصف هلال حزين. تموت القصيدة من شدة البرد، من قلة الفحم والزيت. تيبس في القلب كل زهور الحنين، تيبس في القلب كل زهور الحنين. فكيف سأقرأ شعري عليك وأنت تنامين تحت غطاء من الثلج، لا تقرأين ولا تسمعين؟ وكيف سأتلو صلاتي إذا كنت بالشعر لا تؤمنين؟ وكيف أقدم للكلمات اعتذاري، وكيف أدافع عن زمن الياسمين؟ جبال من الملح تفصل بيني وبينك، كيف سأكسر هذا الجليد؟ وبين سرير يريد اعتقالي، وبين ضفيرة شعر تكبلني بالحديد. أحبك، كنت أحبك، حتى التناثر، حتى التبعثر، حتى التبخر، حتى اقتحام الكواكب، حتى ارتكاب القصيدة. أحبك، كنت قديما أحبك، لكن عينيك لا تأتيان بأي كلام جديد. أحبك، يا ليتني أستطيع الدخول لوقت البنفسج، لكن فصل الربيع بعيد. ويا ليتني أستطيع الدخول لوقت القصيدة، لكن فصل الجنون انتهى من زمان بعيد.